شخباركم حبايبي؟ اليوم اني صارت لي مشكلة كلش كبيرة. طبعا كانت عندي صديقة، مو بس صديقة، يعني كانت اخت واعز من اخت. مرة من الايام قاعدين اني وياها ومصلخين، يعني ما لابسين اي شي، ما لابسين ملابس، يعني بنات وبيناتنا عادي. قامت صورتني وبقيت هاني ما قبلت تصور، وقلت لها مسحي، قالت والله مسحته. وبعدين قالت شنو، انا صديقتك متأمنين بيا؟ من هذا الحكي. شخباركم حبايبي؟ اليوم اني صارت لي مشكلة كلش كبيرة. طبعا كانت عندي صديقة، مو بس صديقة، يعني كانت اخت واعز من اخت. مرة من الايام قاعدين اني وياها ومصلخين، يعني ما لابسين اي شي، ما لابسين ملابس، يعني بنات وبيناتنا عادي. قامت صورتني وبقيت هاني ما قبلت تصور، وقلت لها مسحي، قالت والله مسحته. وبعدين قالت شنو، انا صديقتك متأمنين بيا؟ من هذا الحكي.